سلام عليكم سادة الحضور. لحب الحسين عليه السلام صلوا على محمد وآل محمد. باق بحرقة فقدك الإسلام، فعليك يا سبط النبي سلام. هدمت خيامك كي تقوم بحرقها للدين أعمد عزة وخيام، وجرت دماؤك في الصعيد لترتوي منها العقول فتنبت الأفهام. تنسى وهذا الوحي يهتف مبدئا مدحا عليك، ولا يكون ختام ما كان أجهل قاتليك، وإنما بعقولهم دخل يرى وظلام. لعنوا وهم لا يوجدون، وأتبعوا لعنا تجدد ذكره الأيام. لك يا حسين حرارة لا تنطفي أبدا، ولا يخبو عليك ضرام. وعيون شيعتكم عليكم قد بكت حتى بدت بجفونها أورام. حتى الرضيع إذا بكى من غلة يبكي عليك إذا دهاه فطام. يا كوثر الشرفاء أنضب نبعه، لك كل ذي شرف لديه أوام. ومقض مضجع ظالميك جميعهم أمنوا بنومك في الصعيد، فناموا واستحسنوا قرع الكؤوس مفاضة، ومزاجها التعذيب والإعدام. طاغ تميد الأرض من جبروته، لم يدر ماذا لو يقال وئام. يسعى إلى الملك العقيم كأنه من فرط من انتحل السلام حمام. والناس هذا جاهل مقصوده، أو ذا بمال يشترى ويسام. ناس ولكن اسمهم كصفاتهم، لا بل أضل لأنهم أنعام. لا تعجبوا مما أقول، لا تعجبوا مما أقول، فإنها ليست يقال بأنها أوهام. إنا تعودنا الحياة قوالبا، وبحسبها تتشكل الأفهام. والفكر ما لم يرسلوه معلبا رميت بضاعته وقيل حرام. أم نستطيع بأن نشكل فكرنا؟ هذا بجوهر ذاته إجرام. الله أكبر يا حسين، أما ترى تلك المسوخ كأنها أقزام. من سامها لهو الحديث سعت له طوعا، كما لو تعبد الأصنام. متنمقا لكنه أكذوبة لغوية، ووعوده إيهام مثل الطيور لدى خداع إناثها غنت ليجتذب الإناث غرام. ولو أنها علمت بطول عنائها بعد انقضاء غنائها الأرحام، لتبرمت من صوتها ولصرحت لا نبتغي الجهلا عليك سلام. مولاي مولاي إن الشعر فيك لقاصر، إذ أنت وحي والقصيد كلام. لو كنت غير الشعر أملك فيك ما أخرته، والعذر منك يرام. ولقد أقول كمن برى لك عابس، مذ هام فيك فملؤه إقدام. لو كان لي شيء أعز علي من نفسي به أفدي، ولست ألام. ورمى حسام يمينه وبكفه مما يجن على عداك حسام. كم فيك من لغة ورفة عاشق هزجت كما تتموسق الأنغام.
هذا يفدي بالشمال يمينه، ويمينه تفدي ويفدي الهام. وفتى يذب لسانه عن عمه، وهو ابن خامسة برته سهام. حتى الرضيع بعثت فيه شجاعة، وبنحره لك في الفداء وسام. لك جاذبية دعوة لو أنها تدعو الجبال للبت الأعلام. لكن أمر الله قدر قتلكم لترى نساءك في السبايا الشام. عز الفراق على العيال وما رأت لما مضى بضعونها الأقوام. ولكل داع دعوة ودعاية، بالمال دوما والوعود ترام. إلا دعايتك التي دوت بأفلاك الحياة، ولا تزال تقام. لله مشتهر الدعاء، ولم يكن إلا الثكالى في السبا إعلام. لله مشتهر الدعاء، ولم يكن إلا الثكالى في السبا إعلام. يا من قضيت وما بك استسلام، سجدت بساحة وصفك الأحلام. قدمت في يوم الطفوف أضاحيا ما كان ضحى مثلهن كرام. رجفت بإسماعيل سكين الردى أم كف والده فعز حمام. واختار هابيل أعز خرافه فقضى له الباري وعز مقام. وأبو أبيك محمد فداه والده بنوق زادها استقسام. أعطاهم الباري فسيح جنانه، وجزاهم ضعفا بما هم قاموا. فبما تجازى يا حسين مضحيا، أم هل تحيط جزاءك الأرقام؟ فلقد دفعت ضريبة عن قدرها لم يدر إلا الواحد العلام. أمعلم التأريخ إن حادت به عن سير درب حيادها الأقلام. أن لا يحيد لما يقال ويدعى، بل للدماء النقض والإبرام. وإذا يقال دم أطل وقد مضى، ما بال نسوته هناك تضام. أوليس من أعرافنا أن لا نرى أنثى تضام ودينها الإسلام؟ أوليس هذا ما له هم طبلوا، والمسرحية بعد والإعلام؟ لكن نفث الصل يبقى سمه مهما تمر بطبه الأعوام. والصل يبقى الصل مهما حرفت من لفظه صاد تشال ولام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.